السلعة بويا، السلعة، الشعرة اللي تزيد. شحال عندها من شهر؟ هذا كي تكسب بمهر 26 شهر، الله يبارك. شد، قعد كيما راك، قعد كيما راك. خاطيك نصورك غاية. هذا انا بغيت تكسب مهر ليش، الله يبارك. سلعه خويا، سلعه خاوية. وش صغير وجم صغير، الله يبارك ان شاء الله. على البركة. هيا كتب، الله يبارك فيك. متر و63. هيا هديه لهم. وي 07 70 66 37 88، 07 70 66 37 88، الفايبر، الواتساب. مرحبا بكم كاملين. الله يبارك. النسمة كي دايرة، شوف ربي يبارك، شوف ما شاء الله.